السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا فوائد الجواف. اليوم نقضي الجواف. الجواف له فوائد عظيمة، ولكن من أبرز فوائد الجواف هو ورق الجواف. ورق الجواف، وعن تجربة علاج مفيد للسعال. ورق الجواف علاج مفيد للسعال. كذلك الثمار لها فوائد عظيمة. ورق الجواف عن تجربة فائدة عظيمة للسعال. يغلى في ماء بدون سكر بدون أي حاجة، ويشرب، يقضي على السعال بسرعة. مفيد عن تجربة. جواف